السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في المحاضرة الثانية من SK System معاكم دكتور محمد من أكاديمية دكتور تريدنج أكاديمي. طيب، زي ما احنا عارفين في المحاضرة الأولى شفنا الإعدادات وعملنا مع بعض الإعدادات بتاعة الفيبوناتشي اكستنشن والفيبوناتشي ريتريسمنت والمستطيل والموجات، والآن احنا هنتعرف على أهم مصطلح حضرتك هتسمعه في عالم الSK وهو السيكونس. السيكونس هي كلمة حضرتك هتستعملها في جميع تداولاتك وهتسمعها في جميع متداولين الSK. دكتور محمد، ايه هو السيكونس؟ باختصار او ببساطة، احنا عارفين ان السعر دايما بيتحرك فيه حركة صاعدة، والحركة الصاعدة يليها حركة هابطة، والحركة الهابطة يليها حركة صاعدة، وهكذا. كل موجة هي تصحيح من الموجة اللي قبلها. يعني عندي هنا موجة صاعدة تيجي بعدها موجة هابطة، فهي تصحيح منها. ممكن يكون التصحيح ده 10% منها، ممكن يكون 20% منها، ممكن يكون 50% منها، ممكن يكون 99% منها. ومن بعد هكذا التصحيح يخلص واستلم حركة جديدة للصعود. طيب دكتور محمد، لو التصحيح ده زاد وكسر هذا القاع، إذن الموجة دي ما تبقاش تصحيح، لأن بالعقل كده مفيش تصحيح أكبر من الموجة نفسها. فأنا أتقبل إن هذا التصحيح يكون هنا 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 معانا لحد هنا. أكتر من كده ما يبقاش تصحيح. ومن بعدها زي ما احنا قلنا تيجي موجة صاعدة، فالموجة الصاعدة دي تكون برضو تصحيح من دي. والله لو هي كده تبقى تصحيح، طب كده تصحيح، كده تصحيح، اخترقت القمة يبقى تغيير اتجاه، ومن بعدها تيجي موجة هابطة، وهكذا وهكذا وهكذا، عشان بس ايه ما نعقدش الموضوع. طيب، ايه هو السيكونس بقى يا فندم؟ انا هقول لحضرتك ايه هو السيكونس يا فندم. السيكونس ان انا عندي حركة صاعدة، ده السيكونس الصاعد، تيجي بعديه حركة هابطة، وتعالوا نقول مثلا انها وصلت لحد هنا مثلا. الحركة الصاعدة دي يا حضرات انا هرسم عليها الفيبوناتشي التصحيحي. بما ان الحركة صاعدة يبقى الفيبوناتشي يبتدي من تحت لفوق زي ما احنا اتعلمنا في اساسيات التداول، من اقل نقطة لاعلى نقطة، ونعمل كده نلاقي ان التصحيح عندنا نزل ودخل في المنطقة اللي فيها خطوط متلونة بلون مختلف. الأربع خطوط دول لو احنا عملنا عليهم مستطيل كده، المنطقة دي يا حضرات اسمها المنطقة الذهبية. المنطقة الذهبية هي المنطقة اللي فيها عدد من الدعوم اللي بتحاول ترد السعر وتحاول تنهي الموجة التصحيحية. نلاقي ان هذه الموجة وقفت هنا مثلا، وبعدين خلصت وبدأ اتجاه تاني صاعد يبتدي من اول وجديد. هنا اقدر اقول ان انا بدأت استخرج سيكونس. طيب هل هو شغال؟ هو تحقق فيه اول شرط، ولكن لسه ناقص شرط تاني. اقدر اقول بعد ما يتحقق ان السيكونس اكتمل وتم تفعيل السيكونس، وهذا السيكونس صالح لدخول الصفقات. ايه هو الشرط التاني؟ سهل جدا، ان الموجة دي بقى تطلع عندي وتخترق قمة الموجة الاولى اللي انا قست عليها الفيبوناتشي. مجرد ما اخترقت هنا واغلقت بشمعة فوق الليفل ده، فوق القمة دي، اذن
تم تكوين السيكونس وتم تفعيله، وهنا الشرطين متحققين. طب دكتور محمد ورينا السيكونس الهابط. اقول لحضرتك عينيا. السيكونس الهابط هو بالظبط السيكونس الصاعد. بدأ بموجة هابطة، وبعد الموجة الهابطة ما جه عندي تصحيح، وبعدين رحت راسم الفيبوناتشي التصحيحي من فوق لتحت لأن الموجة هابطة، وهشاهد الحركة التصحيحية. والله دخلت في هذه المنطقة اللي هي المنطقة الذهبية وخرجت منها تاني. إذن أول شرط من شروط السيكونس اتفعل. مجرد ما ينزل السعر ويخترق هذه النقطة اللي هي القاع، أقدر أقول إن السيكونس تم تفعيله، وأبدأ أخد صفقاتي في اتجاه الهبوط. أوكي، طيب إحنا هنا بقى هنشوف السيكونس على الشارت في 3 صور مالهمش رابط. الصورة الأولى إن إحنا هنلاقي حركة صاعدة، تصحيح، حركة صاعدة، حركة صاعدة، تصحيح، حركة صاعدة. حركة صاعدة، تصحيح، حركة صاعدة. طيب ايه الفروق؟ تعالوا نشوف. نمسك الفيبوناتشي ونرسم على الموجة الصاعدة. في هذه الموجة يا حضرات من النقطة 0 للنقطة A هنلاقي ان التصحيح لم يدخل الى المنطقة الذهبية، وانما ارتد من قبلها وطلع. في الحالة التانية نرسم فيبوناتشي، هنلاقي ان التصحيح نزل عندي الى هذه المنطقة اللي هي المنطقة الذهبية، احترمها وبعدين صعد. يعني انا هعمل هنا نفس المستطيل اللي انا بعمله، نلاقي ان هذا السيكونس حصل فيه تصحيح، احترم المنطقة. الاوبشن الثالث ان انا لو رسمت على الموجة الصاعدة دي فيبوناتشي من 0 لل A وعملت علامة مربعة او مستطيلة على المنطقة الذهبية، نجد ان السعر في الموجة التصحيحية نزل اخترق المنطقة الذهبية وبعدين طلع تاني. ونشوف الحالات ديت ماشية ازاي مع بعض. الحالة الاولى دي يا حضرات انا بالنسبة لي انا كدكتور محمد بقول لحضرتك سيبك منها خالص، ما تنفعش، مش عايزينها طالما ان السعر ما دخلش لمنطقة التصحيح الذهبية، بلاش منها. وللأمانة في مدارس الSK والناس اللي شرحت ناس كتيرة جدا بتدخلها وبتعتبر ان هو سيكونس، ولكن شروطه كتيرة ومعقدة وزحمة، ولو حصل كذا اعمل كذا، ولو حصل كذا اعمل كذا. فأنا لغيتها بمبدأ يا عم اشتري دماغك، هي حبكت يعني ناخد هذه الصفقة ملهاش لازمة. الباب اللي يجيلك منه الريح سد واستريح يا صديقي. السوق مليء بالفرص المثالية اللي جودتها أحسن بكتير من ده. فأنا كدكتور محمد مش بتداول على هذا النوع من السيكونس. طيب النوع التاني ده بقى يا باشا ده عز الطلب، هو ده اللي أنا عايزه بالظبط. سيكونس مثالي، موجة صاعدة وبعدين عمل التصحيح، دخل جوه المنطقة، احترمها احترام شديد، وبعدين طلع منها. هنا الشرط الأولاني توفر، والشرط التاني توفر لما الموجة دي طلعت كسرت قمة الموجة الأولانية. وهنا أقدر أقول
ان انا السيكونس تفعل وان انا هستهدف السي، والسي ديت اللي هي الهدف اللي احنا هنشرحه لحضراتكم كمان دقايق. النوع الثالث وده نوع يتكرر كثيرا، وركزوا معايا في النوع ده عشان هو مهم. التصحيح نزل ما احترمش المنطقة، اخترقها وبعدين رد السعر تاني ورجع اخترقها للصعود. اول شرط عندي هنا ان الموجة بي دي او القاع ده لم يخترق القاع زيرو. ما هو لو اخترقه ما يبقاش تصحيح، فانا مسموح لي انه يرتد من المنطقة او من تحتها او من تحتها او من اي مكان، بشرط اني لا اتجاوز الخط اللي موجود عند نقطة الزيرو. وبعدين طلع تاني، فهنا اول ما يخترق يكون الشرط الاول توفر، واول ما يخترق القمة يكون الشرط التاني توفر. وبعدين ناخد صفقة للصعود في اتجاه السي، الله اعلم بقى السي دي هتبقى هنا تبقى هنا تبقى هنا تبقى فوق خالص. ده اللي احنا هنحدده دلوقتي مع حضراتكم. كده احنا عرفنا النوعين اللي احنا هنشتغل عليهم. طيب تعالوا بقى نشوف الهدف بتاعنا اللي هي النقطة سي بتتحدد ازاي. ده السيكونس الرئيسي بتاعي، انا بشرح على الصاعد، ولو حد عايزنا نشرح له على الهابط نشرح على الهابط، مفيش مشكلة، ناخدهم معانا. ادي الموجة 0A B C، وسي ديت انا لسه مش عارف هي فين. اول خطوة هعملها ان انا هرسم فيبوناتشي ريتريسمنت من النقطة 0 للنقطة A، واشوف السيكونس ده عامل ازاي. سيكونس رائع، دخل في منطقة التصحيح الذهبية. اروح محددها كده وهتابع السعر. رجع تاني اخترقها، اول شرط اتحقق، رجع اخترق القمة، تاني شرط اتحقق، وهنا هتكون نقطة الدخول بتاعتي للصعود علشان اشوف السي. طيب الهدف بيتحدد ازاي يا حضرات؟ بيتحدد بالفيبوناتشي اكستنشن، الفيبوناتشي الاتجاهي اللي احنا عملنا اعداداته، وده بيترسم من 3 نقط: 0 A B. بي دي اللي هي فين؟ ماليش دعوه بالمنطقه، ما هو ممكن بي دي تبقى هنا، ممكن تبقى هنا، ممكن تبقى هنا. بي اللي هي اقل قاع في التصحيح. اوكي، مجرد ما رسمت على اول قاع في التصحيح هتلاقي لما تصغر كده 3 خطوط بلون مختلف هما الاسود، وهنا اقدر اقول ان دي منطقة الهدف. يعني سي من اول ما يخترق من هنا تطلع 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 لهدف بعيد، وهو هذه المنطقة. في ناس من المتداولين بتاخد الهدف عند اقرب خط، وفي ناس بتاخده عند النص، وفي ناس بتاخده في الاخر. انا بالنسبة لي كدكتور محمد خير الامور الوسط. الهدف عندي يا جماعة بيبقى في نقطة المنتصف، نقطة المنتصف في هذه المنطقة. طبعا الناس اللي درست معايا هارمونيك وخصوصا نموذج ال AB equal CD دلوقتي فاهمين كل حاجة، لان الشكل ده هو شكل الهارمونيك AB equal CD. في فيديو شرح في القناة عن هذا النموذج، عايز ترجع له اتفرج عليه اهلا وسهلا، مش عايز ترجع له ركز في الاس لوحده وهي معلومات عادية. طيب تعالى ناخد مثال تاني ونعمل سيكونس هابط. تمام، خدوا بالكم الامور في الشارت مش هتلاقوها جايه بهذه المثاليه يعني، بس تعالوا نقول الاول السيكونس الهابط وبعد كده نكمل كلامنا. موجة هابطة تصحيح سي، نجيب بقى الفيبوناتشي التصحيح من فوق لتحت، ونلاحظ ان الموجة التصحيحية دخلت في المنطقة الذهبية وخرجت، وده الشرط الاول. الشرط الثاني ان الموجة نفسها كسرت اخر حاجة اللي هي الايه، وهنا اقدر اخد صفقة للهبوط واستهدف سي. اعمل منطقة وهقول لكم ليه لان احنا هنحتاجها بعدين. ممكن
امسح الفيبوناتشي نفسه خلاص ما بقتش محتاجه، وبعدين احدد الهدف بالفيبوناتشي اكستنشن، الفيبوناتشي الاتجاهي من النقطة 0 للنقطة A للنقطة B. اصغر الشارت علشان الاقي 3 خطوط سودة هنا اعمل عليهم علامة من المستطيل، وهنا هيكون هدفي يا حضرات. امسح بقى الفيبوناتشي ده كمان عشان الزحمة. يطلع عندي السي لازم تنزل لحد هنا. طب نقطة الدخول بتاعتي فين؟ نقطة الدخول بتاعتي مجرد اغلاق شمعة تحت مستوى الايه، يعني هنا. طب الستوب بتاعي فين؟ تكاثرت الاقاويل بقى، منهم هيحط لي ستوب هنا، منهم هيحط لي ستوب هنا، منهم هيحط لي ستوب هنا. وللامانه يعني احسن ستوب، احسن ستوب يتحط عندي في هذه الحاله لو انا دخلت من هنا، انه يكون فوق اللي انا عملته ده. طيب انه يكون فوق اول الحركه خالص. يعني فاهمين قصدي؟ يعني انا لو خدت شورت بوزيشن من هنا، انا في عندي مشكله في التحكم بس ما علينا. يعني الستوب بتاعي هنحدده كده كده مع حضراتكم، وهنطلع امثله عملي وهنشوف الدنيا ماشيه ازاي. اوكي، انا بس مش متحكم في الماوس كويس فتمام، مفيش بالنسبه لي مشكله. اوكي طيب، ما تيجوا كده نقول حاجه. هنقول ان هذا السيكونس مش هتشوفه حضرتك ماشي بمنتهى السلاسه والبساطه والمثاليه دي، لا. مش احنا قلنا ان الحركه من 0 ل A اللي هي الموجه الهابطه دي ممكن تمشي مثلا كده، يعني تنزل كده تطلع كده، تنزل كده تطلع كده، تنزل كده، وبعدين تيجي عندي الموجة اللي هي من A ل B نلاقيها مثلا ما طلعتش خط مستقيم. يا عم اعتبرها طلعت خط مستقيم، نزلت طلعت تاني، وبعدين الحركة الجديدة اللي هي الموجة الكبيرة اللي هي BC دي نزلت كده طلعت كده، نزلت كده طلعت كده، نزلت كده راحت للهدف. فاهمين قصدي؟ فهو ده الشكل اللي انتوا هتشوفوه كتير ومتكرر في فكرة السيكونس. مش هتلاقوه موجود بالمثالية دي، ولكن مع التدريب هتشوفوا حاجات احسن بكتير يعني. طيب تعالوا نغير كده الشرط ونشوف مثلا ايه. نقول مثلا GBP USD مثلا. الغباء ده، طب ما انا كنت عليها. تعالوا نشوف مثلا GBP ادي GBP وتعالوا نستخرج مع بعض لو انتم كده سيكونس. موضوع سهل، ما تعقدش نفسك. طيب ادي شرط GBP USD فريم الساعة. تعالوا بس نمسح وهنشوف احترام السعر السكي عامل ازاي. اول سؤال اساله لنفسي، تعالوا نرجع ورا كده عشان نشوف بس صفقه كده تكون كويسه خلصت يعني. اول سؤال اساله لنفسي، انا شايف هنا قمم ولا قيعان؟ ايهما اوضح؟ الدكتور محمد قال لنا خليك في البساطه، خليك في القاع اللي ما حدش يختلف عليه، او القمه اللي ما حدش يختلف عليها. يعني انا مثلا شايف ان هنا في قاع محترم جدا، شايف هنا ان في قمه محترمه جدا، شايف هنا قمه كويسه جدا. اي نعم ده قاع، واي نعم دي قمه، واي نعم ده قاع، بس دول اسلك واظبط واضمن واحلى وكل حاجه في الدنيا. تعالوا نمسك القاعده نشوف كده. انا هكبر اهو واشوف هذا القاع، هذه الحركه. شايفين الحركه دي اللي هي دي؟ تمام. انا ارسم عليها يا جماعه، هرسم عليها فيبوناتشي صاعد، لان ده قاع من هنا لهنا، صح؟ وهشوف ان في موجة تصحيحية، الموجة التصحيحية دخلت جوه
الجولدن زون، المنطقة الذهبية. لا ده دخلت وكمان واخترقت. دكتور محمد قال لنا مش مشكلة طالما ما اخترقتش القاع، مفيش مشكلة. يعني انا هنا عندي منطقة ذهبية، عندي منطقة ذهبية، والسعر نزل اختبرها وطلع منها، توفر الشرط الاول، توفر الشرط الاول. طب ايه هو الشرط التاني؟ الشرط التاني ان الموجة تطلع تكسر قمة الموجة الاولانية. توفر في هذه الشمعة تم الكسر. اوكي، يعني هنا اقدر ارسم حركة 0 A B، البي عند اقل قاع وصل له التصحيح، والسي الله اعلم هو فين. اوكي طيب نمسح الفيبوناتشي علشان نستعمل الفيبوناتشي التاني للزحمة. بالراحة كده نروح جايبين الفيبوناتشي اكستنشن، نحدد الهدف بقى. احنا هنا حددنا نقطة الدخول، فاحنا هنا هنقول من الزيرو للA للB يظهر عندي هذه المنطقة، وهي منطقة السي، منطقة الهدف. اظللها كده واخد الخط اللي في النص، يبقى السي عندي ظهر هنا، وهذا هو الهدف في المنتصف تماما. هل ضربنا الهدف ولا لا؟ ضربنا الهدف. مش كده وبس، وكمان السعر احترمه احترام شديد جدا. ده سيكونس. تعالوا نشوف سيكونس تاني. تعالوا ناخد ايه رأيكم في الحركة دي؟ تعالوا نشوفها من هنا. نروح جايين عاملين فيبوناتشي ريتريسمنت لحد هنا، ونشوف الموجة التصحيحية. الموجة التصحيحية نزلت اخترقت الجولدن زون، لم تخترق القاع. اذا هذه المنطقة صحيحة وأول شرط توفر. وأقدر أرسم موجة، الموجة ديت هي 0 A B C، الله أعلم هي فين، ولكن اللي أنا أعرفه إن أنا هدخل من هنا بمجرد الاختراق، وهجيب أمسح الأول الفيبوناتشي ده عشان ما يلخبطنيش، وأجيب الفيبوناتشي التاني. الفيبوناتشي التاني هو الفيبوناتشي الاتجاهي 0 A B، واشوف السي فين. يا ولد شفتوا المنطقة؟ طب شفتوا خط النص؟ طب شفتوا احترام من اس كي؟ يعني انا ادخل من هنا واستهدف، انا مش عارف اتظبط عندي ولا لا، نشوف. يعني انا لو دخلت من هنا استهدف هذه المنطقة، نعم. طب الستوب بتاعك فين يا دكتور؟ والله الستوب بتاعي انا بحطه تحت البي، لان ممكن بعد ما التصحيح والصفقة تتفعل يفضل بقى يلعب باعصابي لحد ما ينزل، وفي كده هيجيب الهدف. وفي ناس تانية تقول لك لا انا هحطه تحت المنطقة الذهبية عشان يكون الستوب قليل. تعالوا الاول بس كده نتفق ان احنا نخلينا الستوب بتاعنا هنا تحت اخر قاع، تمام. وهنا هتكون القمة بتاعتي. طيب انا عايز اقول لكم شوية معلومات صريحة يعني للأمانة ان نقطة الدخول دي هي نقطة صحيحة، ولكنها ليست نقطة مثالية. يعني لو انت دخلتها هقول لك تمام مفيش بالنسبة لي مشكلة، وانا عن نفسي كمتداول بدخلها، ولكن فيها عيب. العيب ده بيقول ان دايما بيكون الستوب لوس بتاعها بعيد، فلو راس مالك قليل بيبقى فيه خطر على راس مالك. علشان كده في المحاضرة الجاية ان شاء الله هنعرف حاجة اسمها البي سي وحاجة اسمها الدبليو سي ال اللي هو الكوركشن ليفل، ودي عبارة عن اماكن افضل لدخول الصفقات، نقاط دخول تتميز بان الستوب لوز بتاعها قليل والريسك ريورد بتاعها عالي وامكانية نجاحها احلى واضمن. ولكن حتى هذه اللحظة انا عايزك تتدرب وتعود عينك تطلع سيكونسات هبطة وصعدة، صعدة وهبطة، صعدة وهبطة، اي حته. يا سلام، اهو انا امسح بس كده ده عشان ايه؟ شايفين قاع اهو، صح؟ حركه كبيره اهي، صح؟ حركه تصحيحيه اهي، صح؟ طب
تعالوا ناخد الهبطة، تعالوا ناخد الهبطة. قمة يراها الأعمى، فيبوناتشي ريتريسمنت من القمة للقاع. ادي المنطقة، نعمل عليها علامة، نظللها، نلاقي ان السعر في الاتجاه التصحيحي صعد، اختبرها، عداها، مفيش مشكلة، لم يخترق القمة، الحمد لله احنا لسه في التصحيح، ورجع طلع منها تاني. هنا القاعدة الأولى الشرط الأول توفر، الشرط التاني برضو هنا توفر لما اخترقنا هذا القاع. وهنا أقدر أرسم موجة، بدأناها من هنا 0 A، والبي هي أعلى قمة والسي تحت، بس الله أعلم هي فين. نمسح الفيبوناتشي ونبدأ نرسم الفيبوناتشي الاتجاهي من النقطة 0. طبعا كل ما يكون رسمك صح ودقيق كل ما تطلع الهدف بدقة شديدة. 0 A B، أيوة. نعمل المستطيل الجميل بتاعنا على الألوان السوداء المختلفة، وهذا هو الهدف. ونجد أن السعر بعد اختراق النقطة والدخول يتجه مباشرة لمنطقة السي، وهنا هيكون عندي الهدف في هذه المنطقة. طبعا على فريم الساعة لما ادخل من 182.150 ويكون الهدف بتاعي 180.89، ده حاجة عظيمة، عدد من الأهداف الجميلة. وجمال الاستكين هو دايما يحترم هذه المنطقة، ودائما ما يصل إلى الهدف أو بنسبة كبيرة جدا تتخطى 90% يصل إلى الهدف، وينفع تشتغل بيه على كل العملات وعلى كل الفريمات، وهو تحليل يعمل على أساس منطقي. تعالوا بقى ناخد كده سيكونس، بس يكون سيكونس غلط. يعني ده قاع اهو، فأنا هاخد قاع من هنا وهقول ادي فيبوناتشي ريتريسمنت. والله ينفع يبقى سيكونس عادي، هنشوف. يعني انا افتكرت اصلا ان التصحيح كسر القاع، انا مش قادر اشوف ومش قادر احدد، ولكن شكله والله كده ما كسروش. تعالوا نشوف. ادي السعر نزل واختبر المنطقة وطلع، وادي الموجة بتاعتي من الزيرو للA للبي اللي هي اقل نقطة، والسي الله اعلم هي فين. فلو مسحنا او خلينا نظلل المنطقة ديت عشان نبقى ماشيين الخطوات برضو صح، الناس ما تمشي معانا واحدة واحدة لان كتر التدريب بيعلمنا. هنمسح الفيبوناتشي التصحيحي ونبدأ نمسك الفيبوناتشي الاتجاهي. الفيبوناتشي الاتجاهي يترسم من النقطة 0 للنقطة A للنقطة B علشان استخرج النقطة C. ها اتفضل، ادي الاسك. بمجرد كسر هذه المنطقة نجد ان السعر طلع، وبعد كده رجع تاني عكس علينا، لم يتخطى المنطقة الذهبية، عمل عليها اعادة اختبار وطلع مباشرة ليصيب الهدف. اذا السي عندي بقت هنا. طبعا انا لو كبرت لكم كده بقى الشارت هتلاقوا الموضوع احلى واحلى. لا انا عايز اخد سيكونس يكون مش شغال. طب تيجي ناخد الحركة دي، تعال. ده قاع وده قاع ودي حركة، فانا هاخد فيبوناتشي ريتريسمنت من هنا لهنا. نلاقي ان السعر سيكونس مثالي دخل في المنطقة الذهبية بالظبط وطلع من المنطقة الذهبية على طول. الشرط الاولاني اشتغل، الشرط التاني كسر القمة اتفعل. انا تمام، ارسم الموجة عشان ما اتلخبطش. 0 A B، والله اعلم السي فين. طيب هدخل من هنا، اول حاجة اعملها ان انا امسح الفيبوناتشي ريتريسمنت واشغل الفيبوناتشي التاني الاتجاهي لتحديد الهدف من النقطة 0 للنقطة A للنقطة B، واعمل المستطيل اللي انا عايز اعمله واستهدف خط المنتصف زي ما الدكتور محمد قال لي. الاقي ان السي وصلت للهدف
في هذه النقطة. عظيم عظيم. فهمنا اللعبة ماشية ازاي، وهنا اقدر اقول ان هو سيكونس صالح. طيب مطلوب من حضراتكم ايه؟ مطلوب من حضراتكم ان كل واحد على الجروب يبعت لي سكرينات كتير لسيكونسات بقى. يعني انا عايز كل واحد كده بيتدرب يبدا يرسم سيكونس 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 50 60 70 80 100، كل ده في ميزان حسناتك، كل ده تدريب ليك. كل ما عينك تطلع سيكونس اكتر هتعرف تطلع الموضوع. مالكش دعوه دلوقتي بنقطه الدخول، مالكش دعوه بالهدف. لسه المحاضرات الجايه هنشرح فيها نقاط دخول احلى واشيك واضمن وامن وكل حاجه في الدنيا. عرفنا النهارده السيكونس يعني ايه، عرفنا هو بيتكون ازاي، عرفنا ايه الشروط اللي تخلينا نكون السيكونس، ووارد جدا ان الشروط لا تكتمل فالسيكونس ما يشتغلش، وبالتالي انا ما دخلتش صفقات. يعني مثلا تعالوا نشوف الحركه دي. انا بحاول اجيب سيكونس ما اشتغلش. لو خدنا الموجه دي من هنا لهنا اشتغل برضه. طيب هل جاب النقطه اللي انا عايزها؟ هنشوف. من هنا لهنا وبعد كده رجع في المنطقه الذهبيه، سيكونس مثالي 0 A B والسي الله اعلم هي فين، بس انا حاسس كده انها ضربه ستوب. هنشوف. نمسح بقى البتاع ده ونحط كده الفيبوناتشي التاني ونشوف هل هي صحيحه ولا السيكونس ده ضرب ستوب. ضرب ستوب صح كده. طب هو ليه ضرب ستوب؟ هذا ما سنعرفه في المحاضرات التالية إن شاء الله. ليه السيكونس ده ما ظبطش؟ ليه الحركة ديت مش مظبوطة؟ طب هو ايه اللي حصل؟ الموجة دي امبالسيف ولا كوركتيف؟ هل في نقطة دخول صح ولا لأ؟ هنشوف. اتفقنا؟ إلى أن ألقاكم في المحاضرة الثالثة. أتمنى من حضراتكم التدريب، واعذروني فيديوهاتي سريعة ومركزة، هتلاقي معلومات كتيرة تعديك. عيد الفيديو مرة 2 3، كل ما تسرح عيد الفيديو مرة 2 3 علشان في معلومات مهمة بتتقال في النص، وأنا علشان سريع أنت بتعديها. اتفقنا يا حضرات عشان ما اطولش عليكم. شكرا ليكم، واي حاجة اللينك تحت الفيديو، قناة التليجرام موجودة، كومنتات اليوتيوب موجودة، وربنا يكمل لنا الكورس ده على خير. وشكرا لحضراتكم. السلام عليكم.